السلام عليكم وليداتي بنياتي اخواني واخواتي جميعا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ كلشي مزيان؟ نبداو الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم جيت نقول لكم واحد القضية وقعت ليا وبغيت نعاودها لكم باش الواحد يدير attention، بخصوص الناس الكبار تيكونوا ما عارفينش. ماشي غير الناس الكبار في الحقيقة، حتى الناس حتى اللي باقي سميتو تيكون ما عارفش جاي لشي بلاصة اللي ما مولفش. المهم هاد القضية وقعت لي شحال من مرة وكنقول ما تعاودش دير بيا، هاد المرة كاع غطات عليهم كلهم في الحقيقة. حتى انا ساكنة في سلا، كنت في كازا جاب الله قريبه ماشي بعيدة، ماشي شي بلاصة بعيدة. المهم ملي كنبغي نركب تنقول ليه الكار اللي غادي يحطني في المحطة السلا، يعني الكار اللي غيكون غادي مكناس هو اللي تيحط في سلا، هو اللي كيحط في محطة الكيران. اما الكار اللي كيكون غادي للقنيطره تيحط لتحت، ماشي في المحطة تيحط لتحت. المهم جيت هاد المرة وعندي مشكلة، عندي الثقل. سولت مول الكار ولقيتو مكتوب عليه مكناس غادي لسلا، قال لي غادي لسلا، وجا معايا راجل بنت اختي الله يجازيهم بالخير. سول مول الكار قال لي واش غادي تمشي لسلا؟ قال له غادي نمشي لسلا. قلت له ماشي جيبني حتى نص الطريق حتى لشي محطة وتحطني ولا تقول لي؟ قال لي لا غادي لسلا. زعما لا الشيفور راجل بعقلو ولا الكريسون، زعما ماشي شي واحد اللي سميتو تا هو بعقلو. ركبت الكار، واش الكار باقي ما كاع ما خرج من سلا، كاع ما خرج من المحطة. جا عنده شي واحد قال له بغيتك توصل لي هذه لسلا، قال له انا ما غاديش لسلا، ما غاديش ندوز انا لسلا. وقف. ملي وقفت ويقول لي الشيفور مالك انت؟ قلت له ما غاديش تدخل سلا؟ قال لي لا غادي ندخل سلا. شكون اللي انت؟ لاش نتي؟ لاش؟ سير جلسي في بلاصتك. رجعت على نيتي. المهم جلست، الكار خرج من المحطة، يلا خارج عرفتي المحطة ديال ولاد الزيان تبارك الله كي دايرة بالافارقه، ديك الافارقة ولاو دايرين دولة تما بوحدهم. المهم واحد من هذوك اللي راكبين في الكار مقابل معايا لتحت قدامي في الجهة ديال جنبي، شاد ال portable ديالو، شاف شي وحدين ما عرف واش قال هو سترانج، واش كيلعبوا سترانج واش كي. المهم عجبو ديك المنظر جالس كيصور. ايوا غير هما قشعوه تشوف شنو داروا، صافي قشعوه وجاو تيتجاراو. عرفتي الشيفور تيقول لي طفي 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 ديك التليفون، لاش دير داك تصور. المهم طفى هو التليفون وخرجوا لي، عرفتي شي طلع ليه من قدام شي طلع ليه من الباب اللوراني، وجايين عرفتي غادي يطيروا عليه غياكلوه. كل ما طلعوش الكريسوناج وجا الشيفور وحبسوهم كانوا غادي يقتلوه وحق الله العظيم. خدا ليه الشيفور هذا التليفون قال لي ارا داك التليفون وهبط. عاد بقاو الكريسونات تاعي تيقولوا لهم صافي غير سيروا راه الشيفور عنده ال portable. المهم هبطوا لتحت شافوا ال portable ما فيه حتى شي حاجة، عاد ردوه ليه. قال لي الشيفور بديش داك تصورهم راه كيبداو يضربوا هذاك الكيران، كيبداو يضربونا بالحجر ويهرسوا لنا الزجاج. عرفتي واحد الفضيحة دايرين هذوك الافارقة تما، لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم الحكاية اللي بغيت نعاود لكم هذه غير في الوسط وما بغيتش نفلتها، لان لا اله الا الله محمد رسول الله. كنشوف ديك المحطة كي ولات بدوك سميتو لا اله الا دوك الافارقة عمرو الدنيا تما ولا قاطعين الطريق على عباد الله، ولا حول ولا قوة الا بالله. المهم الكار جايين في الكار لا اله الا الله يلاه يلاه حتى وصلنا للمحطه ديال الرباط. يلاه مع دخل المحطة ديال الرباط هو يعيط لي ديروا شوف فين هي ديك غادا نسلك. قلت له انا ما نكذبش عليكم، تكون واحد تكوني لا حول ولا قوة الا بالله، ما عرف زرب عليا. دار لي 1000 فرنك في يدي وقال لي اجي اجي هبطي. قلت له علاش غنهبط ياك غادي نسلك؟ قال لي لا حنا ما غاديش ندخلوا لسلا، حنا غندوزو على السلا الجديدة. قلت له اش كتسول عليا؟ قال لي غير اجي راه الطاكسي. وانا ما عمري ما نزلت في المحطة ديال الرباط الجديدة، ما عرفاش الطاكسي فين كاين. قال لي راه الطاكسي، وقال لواحد الكريسون معاه قال لي ديها وصلها. الاخر تا هو غير داني وصلني واحد جوج خطوات وقال لي صافي طلعي من تما كاينه وسيري. غادية ما كذبش عليكم وانا متقله، وجاره واحد هازه واحد ال sac في يدي وجاره واحد الاخر بالرويد، وصافط عليه في الدم. غادية وتنعاير وكندعي وكنسميتو، ويقول لي واحد ال sécurité شدك لا تهبطي ديك الساعة، تهبط سيري معاهم حتى يدخلوا لداخل وسيري عند البوليس. انا ما عرفتش. المهم طلعت وغنطلع مع واحد العقبة، ملي غنطلع مع واحد العقبة وحق الله العظيم انا غادية وكندعي فيهم. انا ديك طلع مع العقبة ويبان لي الكار خارج اللي كنت فيه، شافني من بعيد ودار لي هكا سمحينا. لا بقيت كندعي فيه سير، ما خليت فيه سير لقيها لك الله ياخذ فيك الحق. عرفتي مكشكشه واحد الكشكيشه ما نقول لكمش. شافني واحد الولد مسكين هو اللي جاز معايا دوك السيكان والثاني حتى الطاكسي، عاد شديت الطاكسي وجيت في حالي، ولكن تعذبت ما كذبتش عليكم. المهم انا جيت نوصيكم من عندك حضروا راسكم حضروا راسكم، اللي بغى يركب في الكار تيتاكد بان ديك الكار غادي يمشي للبلاصه اللي بغاو هما عاد يركبوا فيهم، واللي يكونوا واخا يكونوا راكبين يردوا البال، لان راه لا اله الا محمد رسول الله. هما الكارات تيخصهم غير يركبوا. الناس خصهم غير يعمروا صافي، ما عندهم سوق لا في بنادم كبير ولا في صغير ولا اللي معاه يتعذب ولا اللي مريض ولا، خصهم المصلحة ديالهم. ولا اله الا الله محمد رسول الله. ما نكذبش عليكم، ديك النهار دعيت فيه، انا جيت لداري وكندعي فيه وتنعاود لا اله الا الله، الله يسمح لينا وصافي، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وهذا الشيء اللي بغيت نقول لكم، وبغيت نقول لكم حدوا راسكم، والله يعاونكم والله يسهل عليكم يا ربي امين. ولا حول ولا قوة الا بالله، لا اله الا الله ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. السلام عليكم والله يعاونكم.